صباح الخير. جاهزة؟ عشو؟ Challenge خفيف. Challenge خفيف؟ ايه شي fun. ما شكله خفيف جدا ابدا يعني. شي fun، بس بدي الزق السقف. ليه بدك تلزق السقف؟ عشان ما يوقع. Okay، يعني شو بدك مني انا هلا؟ شفت لما الواحد يكون مجروح؟ صباح الخير. يجي الحديث. شفت لما الواحد بده يلزق جروحه ويلزق tape؟ Okay. منها فايت نفس الشيء. اعطيني مقص. اعطيك مقص؟ ايه. ماشي، طب اعطيني الربطة. مشكور. Okay، امسكي هاي. Okay، امسكي هذيك. الله عليك. شو؟ ليه؟ تسلموا. بس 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 بس. غليظة. Okay، سارة قالت لي انه اذا لزقت هاي لا. على السقف مع قنينة المي بتوقع. Okay بتوقع. So انا هلا بدي اثبت لها انه ما بتوقع. لا، هي هاي ثقيلة. ها؟ ثقيلة، وهي اللزقة ما رح يعني ما رح تتحمل وزن ال water. بس انا جبت فكرة احلى. هلا جبت فكرة احلى والله والله. Okay، اسمعي ال physics بالموضوع. اماني please ركز معي please. Okay، so اذا ثواني. طب انا عم بشتغل، انا عم خليني بشتغل. بدي افرجيك اشرح لك. اذا لزقنا هي هيك بال tape هون وجبنا علبة مي او شيء ثقيل وربطناه هون، فبتضل شادة هون، بعدين بنحط water bottle هون، هيك ما بتوقع هي. لانه هاي صح it's smart. يعني القنينة بس عشان افهمكم، مرتي قالت لي انه لو حطيت tape ولزقت هاي وحطيت قنينة ما بتثبت، ليش؟ بتوقع. ليه لانه بتوقع؟ المي ثقيلة. لان المي ثقيلة. ايه. بس اذا حطينا قنينتين مي لا، على كل جهة. من كل جهة مش ثقيلة. لا، مو قصة ثقيلة، مشان يكون في balance balance، مشان تجي بدها توقع هون تقول لها ال water bottle لا انا هون، بعدين فهمت، فبصير في هون balance. حبيبي يعني اذا لزقتها ب tape، خلص خلص ثواني ثواني، لا والله بس بدي فهمك، اذا لزقتها ب tape وحدة ايه. وعلقت قنينة ايه. بتوقع لان القنينة ثقيلة. لانه هاي خفيفة وال tape ما بيستحمل. Okay. Yeah. فبتوقع لان القنينة ثقيلة. صح؟ حتى لو علقت الثانية. فاذا حلقت الثانية ما بتوقع لان balance، صح؟ ضع عين اخ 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 منك. خليني اركز بال science تبعي. كرو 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 كرو. خليني اركز عن Okay. جد. ركز ركز. والله عن جد. لك لا. لا. لك بس. هلا بينقبع السقف هلا. شفت شفت؟ والله ها، خذ خذ خذ، حط حطها بضع يلا. مين قال لك اني خلصت؟ بدك تحط more tape. لا. لا، ما بدي احط more tape. لا كمان. اعطيني. شو؟ انت مش افتيتي انه ما بتلزق؟ خليني اخلص شغلي. اعطيني tape، اعطيني مقص. استغفر الله، امسكي خليها مفتوحة. شوف بلش يعمل حركات. لا تقولي لي حركات وما حركات. لا. بلش يعمل حركات. ليك هلا. خلصت؟ لهون طول تمام. انا هيك طلعنا نفس الشغلة. اعتقد لا لازم shit، كان لازم اطول. Okay ما مشكلة. عادي بنجيب. ما مشكلة. بنجيب. منه مشكلة. بنجيب خيط ثاني. ما دخلك. انا ليه عم ما فيني اتحرك، تنكسر هاي ايدي. اهدي بعطيك في راسك. انا عامل boxing يا لك خلاص، لو اعطيك رفسي هلا بال شو بدك اجيب لك خيط extra؟ اه جيب لك خيط extra؟ لا ما بدي منك شيء، بس هلي عندي. لك بس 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 لك بس. قروستني. خليكي قاعدة هونيك ما بتتحركي، فهمانة؟ شفت كيف تسمع الكلمة؟ خليني اشوف مين رح يشغل لك السناب. ايه؟ Shit. ميري! ماشي. تعي شغلي لي السناب. هلا نشوف. ميري. ميري هلا لما غيث زعلني، غيث زعلني وقال لي عيدي بمكانك وما تتحركي، وهلا انا مشان انت تساعديه، فانا لانه نحن بنات على بعض ما لازم تساعدي، okay؟ لا ميري ما بصير. ميري. ميري. ميري بدك تصفي معي ميري، ما بصير نحن بنات. ميري ما بصير، هاي بتحب تعمل مشاكل تاعتها، بس كبسي لي هاي الكبسة. هي في هي ما بتعرف، لو سمحتي كبسي لي الكبسة لو سمحتي. استغنى عني شفتي؟ انا قلت لو سمحتي. ايه مثل الشاطر. حكم القوي على الضعيف. اخ بس اخ، الواحد بيشتغل وبيشقى واخر شيء بتيجي مرة اخ بس اخ من النسوان. نزلوا ادم من الجنة. الله لا تطاقوا. يا سلام يا سلام، حدمرك. انا ماني ايمن هون، فصوره لحالك. صور لحالك. انا صوره لحالك. يعني تقروصت وانأذيت وانضربت بوكسات ونتفتني. طبعا هاي off camera تنتيف، هاي جديدة. قول والله نتفتك. والله بتعصي. لا قول والله نتفتك. بتعصي ونتفتي لي شعري. وين امتى؟ والله نتفتي لي شعري، قلتي لي والله نحن بنعمل wax ما بصير. اليوم ما فرقت، قلت لهم off camera، انا قلت لهم off camera، انا بسجل هدول ال notes. كيف تمسك شعري بتعمل بالعاب، قلت لها لا نحن بنعمل wax ما بصير فيها شيء. طب تعال قول sorry. استغفر الله العظيم. حاسس حتنكسر هاي وانا عم بفشل. يا سلام، تعال يطلع عفاك بقى. يا سلام، ها خلص خلصت بلا من نية حدا. بشرفك قومي والله. شو كنت عم تقولي قبل شوي؟ والله قومي عم بقول لك يلا لو سمحتي والله. شو كنت عم تقول قبل off camera؟ شو كنت عم تحكي؟ Please بشرفك قومي والله، قومي والله، قومي خلصينا. ما هيك كنت عم تقولي، كنت عم تقولي باكيات اكثر. ليش بتصير جفس على الكاميرا بس cute برات الكاميرا؟ ليش بتفرجيهم انه انت واحد يعني sorry منك حيوان على الكاميرا وانت مو حيوان؟ معك الحيوان شخصيا، تفضلي لو سمحتي. ماني اكل. انت بتعرف بشرفك قومي. بتعرف كيف، بتعرف كيف رح اقوم. ايه بعرف. 3 2 1. Okay هي قعد 5 minutes، شفت ال unlock؟ بس هبال. تعمل password على التليفون ويفشل. ايه. هي 1 minute هلا قاعدة، وحدة ثانية بتصير 5 minutes واللي بعدها 15. Okay انا عندي حل، انا بورجيكم. انا اسف، يلا قومي. قوم بس. يلا خلصنا، يلا قومي. انا اسف، يلا يلا قومي، يلا يلا يلا. تيت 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 تيت. ما في شاحنة كمان. يلا. شو عملت لهم وش؟ لو وقفت وطلعت مش عامل شيء بتقومي بدون اعتذار. Okay. Deal؟ Deal. Okay حوقف الفيديو، حورجيها انه تقوم بدون اعتذار. انا بورجيكي، لخليك هون اسمعي، بتقوم بدون اعتذار وكل شيء بقول عليه بتقولي حاضر. Okay. Okay؟ Shit shit، خلص ما عم بيوقف الفيديو، وقف، ما عم بيوقف، ما عم بيوقف. استني تعي نصور بعدين بورجيك. قومي. ماني قايمة، ماني قايمة لشوف. في اقلاع طائره جوا عندنا في الغرفة. يلا لو سمحت لو سمحت والله حتعت ماني قايمة لشوف. والله ليك والله ما عم بيوقف. ماني قايمة لشوف. ما عم بيوقف. ماني قايمة لشوف ال snap. قوم تعال هون. ما مسح ال snap. ما مسحته هو لحاله. تعال. لا ما بصير هيك. لا ما بصير، ما فيني. لا لو سمحتي انت قومي خليني، لو سمحتي قومي خلينا نصور لو سمحتي. بدي شوف ما في. بدي شوف ال story. ما في لو سمحتي. بدي شوفها. الله يخليكي لا تتعبيني والله. شوفي يعني والله شغل وضغط علي يعني. لو سمحتي قومي. لا. والله يعني التلزيقه هاي والله اخذت مني. استغفر الله العظيم. بدي اشوفها. اذا عملت شيء بدك تضل عم تعتذر. لا. لا. انت عملت وش؟ ها؟ عملت وش؟ تعتذر. انا هذا وجهي. لا. لا بتضحكي. انا وشك ابشع من هيك بالعادة، فهذا الشيء مختلف. طيب بس انا لا. يعني لما اعطي hug ايه. انا تعبير وجهي بتعبر يعني، لا. فاهم؟ مثلا ها ماني مسامحتك، ماني قايمة. تعبير وجهي بدك ما تتحكم فيه، خلص. أنا بعرف. هاي تعبير وجهي. okay خلص، هي تعبير وشك، انا مو عاجبتني وهوك. خلص خليك قاعدة هلا. okay خلص. لسه مطلوب بنت يا شباب. ايه ما حدا حيسمع كلامك لانه كلهم معي. اذا في كلهم بنت صف غيرت بنات. رايها تحكينا على الخاص. ايه okay. شوف صور الفيديو مع ماري. ماري ما رح تقبل، قالت لك sorry ما فيها تساعدك. استغفر. مالك غيري حبيبي. تعب هذا اللي عملته انا، هذا شو ليكو؟ طب هو هبل. بس هاد اعتذار، هاد بس اعتذار. هندسة فنية. كل شيء مطلوب. قلت اسف. لا بعدين عملت. قلت اسف. بعدين عملت. هاي تعبير وجهي بعد الاسف. بدك تقول اسف وتكون حباب. اسف. لا hug وبوسني على راسي وقول لي sorry وقومني. واسشور لك شعرك. ايه بعدين. ايه وبعدين اخذك نتعشى شو؟ ايه بعدين بعدين مو مشكلة. كل هاد ايه عشان انت قرصيني وانا قلت اي؟ ايه ايه طبعا انت خليتني اقرصك. انا ليه عم بعتذر اصلا؟ انت السبب. انا ليه وصلت لهالمرحله؟ انت السبب اني انا قرصتك. فضع عينكم ادم. نزلتم فضع عينك يا الله. انا ليه عم بعتذر؟ لانه انا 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 هلا ليه عم ببادر انه انا شو عملت؟ انا ليه هلا فايت بهال mood؟ لانه صرخت علي. انا قلت اي توجعت. لا انت صرخت علي. ما انت عم بس هيك قلت لي. ما عم تقرصي لي يعني اكيد بدي لازم تقول اه شكرا حبيبتي، هيك بعبر عن حبي. شوف حبيبي اختصر الموضوع. انا ليه عم بعتذر؟ ونصور الفيديو. انا اسف. شو كمان hug؟ okay بعدين هيك hug. ايه هيك. okay okay يلا خلينا نصور. شفت وش غيث؟ يا الله وليه؟ قومي نصور. لا عملت وش. لك ما عملت شيء. ارجيني الفيديو. تعي شوفي. قومي تعي شوفي، تعي شوفي. ما حصور معك، ما رح اصور معك. خلصيني والله. اعتذر مثل العالم والناس. ليش اعتذار. ليش مخنوق؟ ليش عم تعمل هيك اشياء؟ هيك انا بتنفس. لا هيك بتتنفس، ليك عم تتنفس. لا شفتي؟ اسف. قول اسف 5 مرات. اسف 5 مرات. لا لا شو بدك؟ اسف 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 اسف. سامحتك. ماني قايمة. لا والله تعي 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 خلص انا اسف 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 اسف. قول ما رح تعيدها مرة ثانية. ما راح اعيدها مرة ثانية. قول ما رح صرخ عليكي. ما راح صرخ عليك. Promise؟ Promise. Okay رح افكر اصور معك. خلص يلا تعال. غيث مروان يقوم ب اعتذار لمرته ومرته تطنشه. لا رمي مرته من البلكونه. هيك حيكون العنوان. اصبر.